ناري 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 ناري، عتقو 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 السريعه. صافي شدها الكزاز، واش شدها الكزاز مسكينه. راه تيقول لك الغيرة راه ممكن دير اي حاجه. راه مسكينه، عرفتو راه صافي كتقطع. واش سعاد ولات خارجه للتيك توك وخارجه، راه عمرت عليهم السوق، راه صافي راه ما بقى عندهم، راه غيتسطاو، راه بجوج خرجوا. هو كيعيب الشطيح والمكياج، هو ما شافش هادوك السطايلات اللي حداه اللي دايرين مصيبه. لا لا، ما شافهمش، ما شافش المكياج وما شافش اغراءات اللي دايرين بناتو اللي دايرين. لا بانت لي غا سعاد اللي هي لا دارت شي حاجة جات عليها، مرا كبيرة وماشي mineure بحال بناتو، يعني وحده في عرس ولا حفلات ولا كيبينوا داكشي الحفلات وداكشي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال، واحبابي اللي توحشوني. ça fait longtemps شحال ما بقيت درت شي فيديو، donc هادشي ولا كيدير الكزاز. لا ضروري نخرج، واخا غبرت تعييت خاصني نخرج وخاصني نعطي الراي ديالي في هاد السامة، هاد العقرب، هاد المسخوطه. هي راه هي مسخوط والديها. هاد شتو هاد السريعة هادي راه شوية، راه كلقات غير شوية ديال الحريه، اقسم بالله تعرى عليكم، ماشي في التيك توك حتى في اليوتيوب. دابا هي باغا دير ضجه مسكينه، وبغات حتى واحد ما تسوق ليهم في القناة الجديده، وراه حلوا القناة اخرى عاوتاني تاع يسرا، حتى هي مسكينه قال لك ما كتفعلش، ولا حول ولا قوة بالله العلي العظيم. فهمتي؟ وراه غيتسطى، القناة ديالو هابطة والقناة ديال سعاد طالعه، ما كتجبدوش وقناتها طالعه وخدامه على القناة ديالها وكتمشي لخدمتها وكدير الفلوغات ديالها مع خواتاتها وداك الشيء. دابا راه عيروا الطاسيله كاملة والقبيله كاملة، حيت هو ما لقاش القبيلة عندو كبيرة اللي غادي يخلق بها واحد الحدث، لا عنده العاقصه تاع مو، ديك السامة، ديك العقرب اللي كيعيروا في الوالدين ديال سعاد، وهو راه خصو عير مو اللي كانت كتعطي الساروت لخوه ويدخل البنت mineure يتكرفص عليها يمينا وشمالا. لا داكشي هو بانت لي غير العائلة تاع سعاد اللي ناس شرفاء اللي خدموا، اللي الاب خدم وقرا ولادو ودوز ليهم بيرميات ودوز ليهم، ما عرفناش حتى امك شنو دارت ليك وباك شنو دار ليك، ما دار لك في حياتك والو. امك تبارك الله باقا كتبان بندره بحال هكا، راه كانت كضرب الجفاف وقراتكم وكبرتكم وما غتخليكش مدلول عند مرا هي تخدم وانت تصبن وتعجن وتضرب الفراكه وتطيب كيف ما قلتي وتلبس التقاشر. فهمتي؟ الرجال صعب الصح ما كيديروش هادشي، كيخرجوا كيفرضوا الوجود ديالهم على العيالات وكيخرجوا يخدموا وكيخلوا المراة في الدار. ولكن انت كنتي دون شخصية، ما عندك قيمة، لانك تربيتي في واحد العائلة اللي هي خانزه مسخه بحال امك دايرة live وباك كيموت شاده crise. نتوما هما العائلة تاع الخنز وديال الزفت، وعائلة عره عره بهاد le terme هذا، لان غير الطريقة باش كدوي امك ماشي هي الطريقة باش كدوي ام سعاد، وماشي هي الطريقة باش كيدوي بات سعاد. نتوما ناس خانزين، باغين تطلعوا، باغين تربحوا الفلوس، لا على ظهر العيالات ولا على ظهر ولادكم، ولا بحال امك دابا كتطلع الفلوس على ظهرك وعلى ظهر خوك. مسكينه حتى قالت لك القناة دخلها مع الحبس، هذه ما كايناش بعدا في القاموس. الا دخل الحبس راه القناة كتشد غير كيعطيك سميتو صيفطوا لك وترجعوا القناة، وقنواتكم باقين عندكم وما عرفت فين باغيين تطيروا وما عرفت فين باغيين توصلوا. وليتو حالتكم حاله، وليتين مرعودين. ديك الطبلة ديال البارح، ديك الدجاجة مسكينه بقات فيا والله العظيم. شي دجاج ملي كيدخل عندكم والله العظيم، غنقول دجاج مسخوط، ما عرفتش. هذاك الدجاج كيطلب الشرع ملي كيدخل عندكم، الله يتحضر السلامة للدار. وحاطين داك الطبسيل فيه داك الرمان مسكين محروق، داك اللي كيتلاح عندنا حنا في المغرب، جايبينو حاطوه في الطبسيل زعما كان باش تقطعوا الناس القلب وتقولوا نتوما مساكن وناس عاديين. وناس عادية راه مبقاوش يحطوا داك الرمان تا مول الخير. الناس عادية راه ما شاء الله، راه العين كبر من الكرش، ولكن نتوما عندكم الكرش كبر من العين. الله يتحضر السلامه، غتفرقع لكم هذاك الكرش. هذيك المرعوده تاع السريعة اللي جالسة تقولي الكمايات السكيريات، باش عرفتيهم؟ حيت انتيا كنتي عايشه مع الكمايات وكمايه وسكيريه، وكديريهم كاملين، كديريهم مجموعين. عا هما الا كانوا كيديروا شي حاجة انت كديري كلشي. يا تيرشرش، اح عليك يا تيرشرش، ويلي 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 ويلي. انت راه البنات، شتي هادوك البنات اللي كتقولي امهم وداك الشيء، استغفر الله يا ربي العظيم. كون انت كتقوديهم بالليل باش يخلوا لك المجال فين تجلسي انت tranquille، لان هاد الشيء غريب وعجيب. هاد الشيء غريب، هاد الشيء عمرنا ما شفنا شي قناة اللي كدوي على القنوات اللي كيدووا على الاسرة ديالهم ولا على العائلة ولا. ما شفناش اختي بحالك، ما شفناش هاد الخنز اللي انت فيه. ما يمكنش، انت راه يمكن انت مريضه، عندك شي مرض، كتخرجي في هذيك الاسرة وكتخرجي في هذاك. هو يستاهل، فهمتي؟ وهما تا هما يستاهلوا، حيت ماشي حمير، فهمتي؟ اللي انت باهم ماشي انت، عاطيهم الحرية الكامله، يباتوا فين ما بغاو، يمشيو فين ما بغاو، يدخلوا لي على الصرف، يخرجوا الانستغرام، يعريو على المناطق الحساسة ديالهم، يطلوطوا عليهم. البنت تطلوط على الدراري بالليل وكدوي، والاب ما كاينش مسكين، n'est pas là، ما كاينش هنايا. لا، هاد الشيء بزاف وبزاف وبزاف. عرفتوا هاد العائلة العره هادو راه ما خصكمش تبقاو تدووا عليهم بصفة نهائيه. وال signal ال signal ال signal، دابا هما باغيين زريويله يجبدهم، حيت جبدوه ما حشاش ليهم، داروا قالوا اش غنديروا؟ غندوروا سعاد باش تجبدنا، با خصنا يطلعوا لنا les vues. كيفاش هي ما كتجبدناش وطالعين ليها les vues؟ لا لا، خاصنا ندويو على القنوات وندويو ونشرشمو كل شيء باش ينوضوا يشرشمونا وباش تطلع لينا، يطلعوا لنا القنوات ديالنا. لا حبيبي، لا خويا، لا المدلول، لا الديوتي، هاد الشيء ما بقاش نافع معاك، فهمتي؟ بحالكم خصهم يتحاربوا. وكيف قلتي باقي عندك واحد جوج الجلسات، يعني الفيلم باقي ما تسالاش. وما تقولش ان سعاد كانت خايفه، لا، كان الاضراب. عند الحق المحاميه ما تجيش، وعندها هي الحق ما تجيش، لان كان الاضراب ديال المحامين. يعني الا دخلتوا نتوما باغيين عاد تسلكوا الامور، لا، هي باقا عندها، لان من حقها ما تجيش لان كان الاضراب، والمحاميه من حقها ما تجيش لانه كان اضراب ديال المحاميين في المغرب، وهذا الشيء عارفينه وكنتابعوه. donc الخنز، الزفت، المقمصين، المعفونين، عفة العيالات كاملين بكم، دوك العيالات اللي كاينين تما، وعفة الرجال، وك عباد الله. وتا كيفاش باقي توري كمارتك في اليوتيوب وانت باقي ما قلبتيش على المغتصب ديال بنتك؟ الا ما كنتيش تا شكون غادي يكون؟ شكون غادي يكون؟ الخنز والخنز. والناس كتخرج في اليوتيوب، كتخرج مع صحفيين كبار، وعرفوا بان المغتصب كاين اللي خو مرتو مغتصب ليه بنته وخرج، وعندهم الناس مشاريع كبار وكيطالبوا بالحقوق ديال بناتهم، وانت الخنز خارج تحط لينا قناه. شاركوا في القناة ديال يسرى لبنينينو ديال خروينينو. ما كتحشموش وما تحشموش. وانا على الله وعلى جدين ملتكم الكلب، يا الجنس الناقص، يا اللي باغي تشوهونا في المغرب، يا اللي باغي بزاف على امكم. العيالات المغربيات الحرات، الحرات ماشي بحالكم، ولا الرجال المغاربة الحرين. اللي ما كيخليوش عيالاتهم يخرجوا في هذا الخنز، الجنس الناقص. تفو من عندي انايا بعدا. كاين والله العظيم انا عدفتوني عدفتوني حتى في القنوات الاسر اللي كي هذا، والله الا عدفتكم. يخ، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هي الجنسية القزميه، يا اليهوديه، كلك ترعدي وكلك تفتفي وفمك يتفتف وقلبك يقول فمك وفمك يقلب. ما صافي، قال لك خرجي طلعي القناة لا بغيتي تخلصي الشيكات اللي كيتسالوك. صافي ساليتي، ها بالزمن والديك خارجه وخرجي تما. كاين تفت فيها الجنس المقمص، الجنس الناقص. الدبلوم قالت لك في الطياب، الدجاج بالريش ديالو بالجناوح ديالو، زعما باش ديري ال buzz. ودرتي هاد الضحك في راسك الخنز، حيت عارفين لالياتك المغربيات عارفين الطياب كي داير، وعارفين الطوابل كي دايرة، وعارفين الطوابل كيفاش كتسربى، لا في الاعياد لا غا بيناتهم، غا العائلة بيناتها كيفاش كتسربي الطابله. الخانزيه المسخه اللي باغا تشوهي بينا حنا، راه العالم كامل كيشهد بالطياب ديالنا، وكيشهد بال service ديالنا، وكيشهد بالحداقه ديالنا، وكيشهد بالتل والتاول ديالنا. الخامجه الخامجه. وسيري راه بان لي انا بدا القطر كيفوتك. خوتي خواتاتي، الفيديو القادم، لان vraiment تعصبت تنيرفيت. الا شفتوني كنتمتم شوية غصبروا ليا. هذا ما نقول لكم، كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. شحال ما بقيت درت شي فيديو. كنتمنى اللايكات ديالكم، abonnez الناس اللي ما عمرهم ما ابوناو، الناس اللي يلاه داخلين عندي. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.